بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد اللي غنستمروا فيه إن شاء الله في حل تمارين في الجافا. وراكنا درنا 3 تمارين اللي خاصين بلي شين دو كاركتر، فغنستمر في التمارين اللي خاصين بلي شين دو كاركتر. الوغ وراني درت التمارين بلونجلي، كانوا اقترحوا عليا شي وحدين انني نبقى ندير بلونجلي، فغنبقى ندير بلونجلي، ولكن غصبروا معايا على لاكسون بلونجلي عندي راه مشلض. Alors, create a method that takes a string and return true or false. يعني غتكري une méthode اللي كترجع لنا true or false depending on whether the characters are in order or not. يعني واش لي كاركتر مرتبين ولا ما مرتبينش. ها هما دي زيكزامبل هنا. ها هي لا ميثود، هذا هو لو نون اللي بغيت لها is in order. هذه هي لا ميثود كتاخد اون شين دو كاركتر. الا كانوا لا لتر مرتبين ا بي سي راهم مرتبين فخصها ترجع ليا ترو. اذا كانوا لا لتر ما مرتبينش بحال دابا هنا ا سي بي لا لتر ما مرتبينش فخصها ترجع ليا فولس. 1 2 3 راهم مرتبين فخصها ترجع ليا ترو. اكس ايكغيك زد راهم مرتبين واخا زاد معاود ولكن راهم مرتبين فخصها ترجع ليا ترو. اذا هذا هو المطلوب تفيريفي واش لي لتر اللي كيكون واحد الكلمه واش غاديين اون اوردر الفابيتيك. مزيان. دونك هنا كرييت لا ميثود مين هنا في هاد لا كلاشين، وهو هنا فين غندير لا ميثود ديالي اكزرسيس 4. ومن بعد نكريي ان اوبجي مع دي اكزرسيس 4 نديرو هنايا في لا ميثود مين. اذا لا ميثود ديالي غنديرها هنا. دونك لا ميثود غترجع ليا ان بوليان، فغندير بيبليك بوليان مسمينها is in order، وغتاخد اون شين دو كاركتر string نسميه مثلا مو. الوغ هنا كاينين بليزيور ايطاب، غنبدا نكومونطي باش نبين لي زيطاب. اول حاجه خصني ناخد لو نومبر دو كاركتر اللي كاين في هاد لو مو هذا. الوغ نومبر دو كاركتر dans le mot. Ça, on crée un entier int نسميه n égale le mot ديالي point la méthode length. إذا دابا خزنا لو نومبر د كاركتير اللي كاين في هاد لاشين دو كاركتير هادي في هاد لا فاريابل n. مزيان. مانتونون نكري واحد الطابلو ديال لي كاركتير ونخزن فيه لي كاركتير اللي كونوا لي هاد لو مو. فغندير ان طابلو دو كاركتير، نجي نكري هنا ان طابلو دو كاركتير. دونك شار طابلو نسميه تي طابلو زعما ايكالا نيو شار، وخصني نعطيه هنا لو نومبر ديال لي زيليمون اللي غيكونوا في الطابلو. ملي غنجيب لو نومبر دي زيليمون هو هاد الان هذا. علاش؟ لان ان راه هي عدد لي كاركتير وانا باغي ان طابلو بعدد لي كاركتير. دابا خصني نعمر هاد الطابلو، نجي هنا رومبلير لو طابلو اون بوكل فور int i égale 0 1 virgule i inférieur à n اللي هو عدد لي كاركتير point virgule i plus plus. واش غندير هنا شار اي يعني الكاركتير اللي غنحط في لا بوزيسيون اي غنستعمل هنا لا ميثود شار ات. دونك غندير مو بوين شار ات اي. هنا مالو داير لي ايرور شار خصني ندير سميت لو طابلو اللي هو تي. اذا اش قلت لي هنايا جيب ليا لو كاركتير اللي كاين في لا بوزيسيون اي في لو مو ديالي وخزنوا ليا في لا ميم بوزيسيون في لو طابلو ديالي. اذا في لا فان ديال الدور ديال هاد لا بوكل هادي لي كاركتير اللي كاينين في هاد لو مو هذا غيكونوا تخزنوا في هاد الطابلو هذا. غير شديناهم بحال اللي فكنا لو مو ديالي. بحال دابا تخيلوا كان عندك لو مو مثلا هو ا بي سي دي، هذا سي اون شين دو كاركتير. انا كرييت ان طابلو وداز هنا ا وداز في لا بوزيسيون الثانيه بي، في لا بوزيسيون الثالثه سي، في لا بوزيسيون الرابعه دي. اذا شديت هذا فككتو ودرتو كوم دي كاركتير في ان طابلو. سي سا. دابا
خص لي كاركتير في الطابلو يكونوا مرتبين، خصني نرتبهم دابا، وعاد من بعد غنفيريفي واش لي كاركتير ديال الطابلو عندهم نفس الترتيب اللي كاينين في لومو. اذا خصني نرتبهم الفابيتيكمون. الوغ هنا كاينه اون ميثود واجده، فغنجي بعدا نكومونتي تريي لو طابلو، وغنجي نستعمل كلاس erase بوين، كاينه اون ميثود sort شا، وكنعطي هنا لو طابلو ديالي اللي باغيه يترتب. لا ميثود سورت كترتب ليا لي زيليمون دان طابلو، الوغ غترتبهم لي دابا الفابيتيكمون. مزيان، اذا دابا الطابلو ديالي فيه لي كاركتير اللي كاينين في لومو ولكن مرتبين. دابا غنجي تيستي ليغاليتي، واش لي زيليمون اللي كاينين في الطابلو مرتبين بنفس الطريقه اللي مرتبين في لومو. فغنجي ندور في الطابلو ولا في لومو ديالي، فغندير فور انت اي est égal à 0 point virgule i inférieur à n point virgule i plus plus. سد لا بوكل فور، نطلع باش يبان لكم. وهنا غندير اون كونديسيون if t i différent de mot point char at i. هنا رجع ليا false، مع هذا رجع ليا true. نشرح دابا شنو درنا، راه باقي غندير اون ديتاي باش تفهموا البروغرام، ولكن نشرح دابا رابيدمون اش درت هنا. الوغ غتمشي لليليمون في لانديس اي في الطابلو ديالي وتيستيه مع ليليمون في لانديس اي في لومو ديالي. الا لقيتيهم مختلفين اذا الترتيب ديال لومو ماشي ابجدي، لان الطابلو ديالي دابا راه مرتب ابجديا، راني رتبتو بهاد لا ميثود سورت هادي. اذا الا كانوا لي لتر مخربقين راهم ترتبوا. كيجي كيتيستي الا لقى هنايا واحد ليليمون في الطابلو كيخالف واحد ليليمون في لومو ديالي، اذا راه الترتيب هنا كيخالف الترتيب هنا، اذا لومو ديالي ما مرتبش ابجديا. فهنا في هاد لوكا خصك ترجع ليا فولس. الا دار في الفور ديالي وما عمر هاد الكونديسيون ما تحققات، فالترتيب ديال الطابلو راه هو الترتيب ديال لومو، اذا لومو راه مرتب ابجديا فرجع ليا ترو. غنجي دابا نكري ان اوبجي من هاد اكزرسيس 4 في لا ميثود مين. غنجي ندير هنا اكزرسيس 4 ايكالا نيو اكزرسيس 4، ونجي ندير اون كونديسيون if exercice 4 point is in order، ونعطيه هنا ان مو مثلا في الاول a b c d، ف system point out point println، وهنا نكتب the letters are in order. نكوبي هادي ونجي ندير هنا else كولي the letters are not in order. خدمو دابا البروغرام the letters are in order A B C D راهم مرتبين. غنجي دابا نقلب غندير A B D C، نعاود نخدم بروغرام the letters are not in order. إلا درنا 1 2 3 كيما داولنا the letters are in order. إلا درنا X Y Z هادو تاهما مرتبين the letters are in order. إذا رسماش. نرجع دابا هنا غنمشي معكم ايطاب باغ ايطاب البروغرام شنو كيدير. الا عطيت في لومو مثلا هنايا ا بي سي دي هو اللي معطيه هنايا كوم امو، شا فاش غتجي دير هاد لا لين هادي ان شنو غيكون فيها؟ غيكون فيها 4، لان عندي 4 ديال لي كاركتير. اذا الطول ديال هاد لاشين دو كاركتير هادي هو 4، اذا ان هنا فيه 4. غيجي كري هنا ان طابلو تي وخص يكونوا فيه 4 كاركتير. اذا هنايا الاول، هنايا الثاني، هنايا الثالث، هنايا الرابع. امتى غنعمرو هنايا دابا غنجي هنايا وهاد التي هذا غيعمر في هاد المرحله هادي. اش غيولي فيه؟ غيولي فيه هنا ا، هنا بي، هنا سي، وهنا دي.
عمرناه بالترتيب ديال لا لتر هنايا. مزيان، غيجي هنا دابا غيرتبهم. هنا كيرجع ليا ان طابلو، ولكن طابلو مرتب، فكونترول سي ونجي هنا كونترول في، وهادو واش مرتبين؟ اذا هاد السورت هادي ما غادي تخدمها في هاد الساعه لان لا لتر راهم مرتبين. مزيان، غيجي هنا غيتيستي. اش غيتيستي؟ لو مو ديالي لا لتر الاولى ديالو هي ا، اذا هاد مو شاغ ات اي شنو كترجع ليا؟ كترجع ليا ا. تي اي يعني تي زيرو اش فيها؟ فيها ا. كيجي كيتيستي واش اي سون ايغو ولا اي سون ديفيرون. اي سون ايغو، اذا واش هاد الكونديسيون متحققه؟ لا، فكيرجع كي انكريمونتي الاي كيولي فيه واحد. شنا هو مو شاغ ات واحد؟ هو هاد بي هذا. والطابلو ديالي شنو كاين في الانديس واحد؟ كاين هاد بي هذا. اذا اي سون ايغو ويدير لا ميم شوز في السي ويدير لا ميم شوز في الدي. اذا واش عمر هاد الكونديسيون غتحقق؟ لا، اذا ما غيرجعش ليا فولس، ما غيدخلش اكزيكوتي هاد الكود هذا، غيرجع ليا ترو. اش كيرجع ليا ترو؟ دابا تخيلوا لو قلبنا هنا، درنا هنا بي، درنا هنا ا، غيجي في هاد المرحله غيدير هنا بي وهنا ا، لان قلنا كيحطهم في الطابلو بالترتيب ديال لو مو هنايا. كيجي هنا كيرتبهم فكيوليو ا بي، ا قبل من بي. اذا هاد الطابلو هذا اللي كان ما مرتبش راه ولا هنا مرتب. كيجي دابا كيدخل يدور في هاد البوكل هادي. تي زيرو راه فيه زيرو مبدئيا. تي زيرو شنو هو تي زيرو؟ ها هو، لان الطابلو ديالي راه ترتب. واش كيخالف لا لتر اللي كاينه في لانديس زيرو في لو مو ديالي؟ شنو هي لا لتر اللي كاينه في لانديس زيرو؟ بي. اذا هنا ا وهنا بي. اذا واش كيخالفوا؟ نعم كيخالفوا. اذا هاد لا كونديسيون هادي تحققات، فاش غيدير؟ فكترجع ليا فولس وكتخرج من لا بوكل ديالي. اذا لا ميثود هادي غترجع ليا فولس. اذا سا مارش. اذا انا درت لكم اون ديتاي كيفاش خدامه لا ميثود ديالنا. اذا كنتمنى الشرح يكون واضح، ونشوفكم ان شاء الله في تمرين جديد. السلام عليكم ورحمه الله.